خوتي، السلام عليكم. وهاد الموضوع اللي غتصنتوا ليه دابا، انا هضرت عليه شحال من مره، هضرت عليه في عيد كبير على حساب العيد، وكنهضر عليه في رمضان بحال هاد العيبات هادو، وبنادم مقود عليه وانتم كتضربوا بالسلبيات. تمناو تعيقوا، بنادم ما عندوش. صنتوا. راه عيب وعار، راه كاين اللي ما لقاش باش يشري كيلو د البطاطا، وانت تاتي وتتفتخري وتتبيني لنا اشنو عندك في الدار. داكشي اللي عندك في الدار ستريه وكوليه بصحتك وراحتك انت ولا هو اللي كيما بغى يكون هذا الانسان. وحنا جايين غنديروا موضوع ان شاء الله على هذه النقطة هذه. راه ماشي تجي تبقى تفوح عليا شنو عندك في الطبله، حيت الا جيت نقلب اصلا شنو عندك في الطبلة غنلقاك ما شاري حتى حاجة منه. وخليونا ساكتين، ما نبقاوش نفوحوا على بعضياتنا اللي معقوله. راه نيت في رمضان نيت راه كاينين شي وحدين فلوسهم حرام وبرك كيديروا السلبيات مع الطوابل، وبنادم مسكين اللي خدام بعرق كتافو ما لاقيش ما يدخل لولادو، وبنادم بركة الشباكيه الحلوى قيمرونه الصول. هذا درتو شي لعبه ستروها، بارطاجيو الفيديو باش يوصل لهاد خوتنا هادو وحيدوا منهم هاد العيب هادي. نتمناو في هاد رمضان الكريم.